سلام البنات، فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى الفيديو تاع نهار اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. من هذا الفيديو حبيت نقول شكرا بزاف للناس اللي سقسات عليا، شكرا بزاف الناس اللي بحثت لي في الخاص وقالت لي وين راكي. نقول لكم شدني عليكم غير الخير. صح طولت بزاف، ماشي غير شوية، الله غالب بحكم ظروف، بحكم الواحد في الغربة مع وليداته. الله يقدرنا والله يعيننا عليهم. نطلب من ربي ان شاء الله يرفد علينا هذا الضر، نطلب من ربي ان شاء الله يرفد علينا هذا الوباء، والله يجعل ان شاء الله يحلوا لنا الحدود ونشوفوا مالينا. الله يرجع ان شاء الله كل غريب لاهله. من هذا الفيديو حبيت ان شاء الله نتمنى الشفاء ولكل مريض ان شاء الله. اليوم جيت لايكيا، حبيتكم تضربوا معايا دوره كما انا نضرب هنا في دوره. قلت ن profiter نصور لكم وتشوفوا الجولة انا اللي درتها. façon جولة غير خفيفة، اصلا هنا كنت جيت شوية يعني ماشي بكري. المهم جيت انا ندي هنا تباسه تاع ايكيا، في الحقيقة يعجبوني و en même temps simples تاع دراري تاع كل يوم، ومن ناحية les prix تاني كرخاص. وعندي شحال ما جيتش الايكيا، قلت نضرب دوره هكا خفيفة ونشوف واش كاين واش ما كاش، واش من les modèles اللي جابوهم جدد، puisque la fin de l'année en même temps ال réveillon تاعهم صافي يبدلوا في les modèles. كيما هذا le salon شباب، القاعدة تاعو شابه، اسمو ال meuble télé هذا انا عجبني بزاف، شباب ويعطيك idée. كيما نقولوا حنا قال لك الا غلبك الضيق غلبو بالتعليق. سبحان الله حاجة شابه. وزيد الابيض يبهي، واحد اللي عنده الضيق يعمر لك الحاجة وتزيد تبها. سبحان الله. ثانيك هادي بلك حلو وداخل فيها الباج، ثانيك شابه. يلا رواحو. نحاول اقتصر. يا Wohnung صغيرة، يعطيوهم des idées تاع واحد عنده غير par exemple. شدي هكا chambre هنا ولا salle de bain صغير imagine. وهنا من الداخل يلا العذرة les dressings، هيا هي العذرة بالكي حسنه غير ولادي. هذه كانت تهبل. les idées تاع الخزاين ومن بعد كابون. هنا تقدري تخيري، ومن بعد انت تخيري البيبان، تخيري كيما هنا par exemple les modèles كيما انا من تاني كتبت هنا كيما البونك تاع بنتي. خاصني واحد. شدي هكا إكراهيم نشوفو. ايه هادو تاع زوج كرهتهم خلاص، حسهم كبرت شوية عليها. بعدي راحي هادو فكروني شكون اللي توحش الرقده تاع واحد قدام واحد. اكرام كي نروحو نباتو عند يما. اوه رحمه تاع هذا قدام هذا. زكريا. والله يحيركم وش بيكم. ما لازمش نطول. غملوا غملوا. مليحة الواحد. اعطيني chariot. هاهم وراهم تاع بومسلك للدراري تاع السقيه، نديرهم فيهم انا هادو بزاف، واللي راح بحال على جدو نشري دايما هادو ال plat هادو الكبار. هادي راح جابو ثلاثة تاعهم و نشوف نوريكم واش فيهم تانيك تاع شلاضة صغار كامل يديروا 50 سنتيم. صافي الواحد يدير. نشري من هادو. اكرام bon افدي تشوفي. Because if they have a book. تشوفي هادو نحسب شحال. Nochmal ab. Das heißt, warte mal. شحال هادو؟ البنات هنا بعد ما كملت من ايكيا جيت هنا ال centre commercial، قلنا نضربو دارا. سبحان الله puisque احنا بدا عندنا ال confinement منا ان شاء الله حتى le 10 janvier. صافي ال soldes اللي كانوا normalement حيديروه مور le réveillon، يعني مور جانفي اللي هي داروه قبل ما يغلقوا. قلنا نضربو دارا ونشوفوا واش كاين واش ما كاش. المهم البنات حبيتكم ديروا معايا هاد الجولة، خليكم معايا. ومن هذا الفيديو نتمنى تدعموني وتشتركوا في القناة، وان شاء الله نطلب من ربي ان شاء الله باذن الله ما نزيدش نطول عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد باذن الله. سلام. حبيت معه ما حبيتيش تعاودي شي وحده هكا؟ ما حبيتيهمش؟ يحبك ما يحبك كوت. ما ندخلش من جهة الدراري parce que نضيع، لازم نروحوا للفيرو مودا بيفي. واليوم عارفين يديروا الوسمو soldes مور ال réveillon، دائما هذه المرة مسبقوه. انا ما عندي حاجة في كي نشوف الحاجة هكا نتقلق. sowieso اليوم يغلقوا، ما عنديش وقت. واحد اكثر شيء عجبك هذا الضواء. So.